الكلمة الختامية للمعرض. يسعدنا أن نتقدم بالشكر الجزيل لكل من ساهم من بعيد أو قريب في نجاح تظاهرة قافية متميزة نسدل عليها الستار اليوم 30 إبريل 2017، ونعني تنفيذ برنامج ثقافي موازن للمعرض الوطني للكتاب المستعمل في نسخته 10. ولا داعي لذكر من وراء هذا كله راه ذكرته بالساده اذكروه، ولكن ما يمكنش ليا ما نذكروه. استاذ الدكتور شعيب حليفي يحضرني، خدمت معاه 10 سنين، يحضرني جدا وهو في سن طلبتي، ونعني تنفيذ الى اخره. طبعا الجمعيه البيضاويه للكتبيين وعده جمعيات موجوده حتى هي، ولكن ساهمت برجالها وبأطرها ليس الا وحنا عندنا قرار كنساهموا باشياء لا عوض لها وقتنا كما ذكرت الاستاذ. إذا تحت شعار الثقافات المغرب الإفريقي الذي ساهمت فيه تطوعا عدة فعاليات وطنية تتصدرها الجمعية البيضاوية للكتبيين بدعم من وزارة الثقافة، نادي القلم المغربي، مختبر السرديات بن مسيك، نادي الكتاب لمتعة القراءة، نادي البدر الخضراء العلمي البيئي، رابطة قدماء تلاميذ الدار البيضاء، الجمعية المغربية لمساندة الأسرة، مرصد أطلانتيس للسلم الدولي، مؤسسات تعليمية كانت هنا، عمالة الفداء من السلطان في شخص السيد العامل الذي دشن المعرض يوم الافتتاح. وللإشارة فإن المشاركة الثقافية طالت كل المجالات، أدبية، اجتماعية، إنسانية وفنية ثم بيئية علمية، لدرجة أن اللجان المنظمة بالنظر لكثرة الطلب ووفرة المواضيع المقترحة اضطرت إلى تطعيم البرنامج الأول بمواد جديدة وبرمجتها وفق الممكن بهدف تقريب الثقافة من الجميع، بهدفي كما قلت منذ قليل ثقافة الشارع. أخطر شيء عندنا هو الشارع، خصو يتثقف لأنه هو اللي كيربي لنا أولادنا. وإشاعة فعل القراءة الحرة من خلال تقديم كتب جديدة، وساهم في ذلك أدباء، أساتذة، باحثون، مفكرون، تلاميذ، أطفال ومبدعون من الشارع، زجالون، حكواتيون، ومغن شعبي، ومقرئ، ومغنين. كما تم تكريم عدد من الأدباء والشخصيات أحياء وأمواتا، واختتمت التظاهرة الثقافية المذكورة في جو حميمي ومسؤول. والآن قبل أن نصفق أو نود أن نكرم ضيفتنا تكريما. لا غادي نمشي على الطائرة والله لا، بسرعة. ستكرمها إحدى الطالبات، بل هي كذلك صحفية وهي فنانة خطاطة. قلت تفضل أمها الشاعرة، ولكن ما تقولي حتى كلمة شعرية. أنا حتى أنا عندي قصيدة شعرية غنقولها للأستاذة، غنقولها لك في مكان آخر، غنقولها لك. تفضلي. ويقدمها لها أستاذ الوافد، أنت كانوني. اخترت الكانوني لأن نعم. تفضل الأستاذ الكانوني، هذا أستاذ وافد من أكادير. صافي سالي. طيب.